السلام عليكم، صباح الخير عليكم كبيدات. كصبحتوا هانيين؟ ان شاء الله تكونوا كاملين مزيانين، ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. لابسه حوايجي، قولوا لي حتى وجدتي راسك عاد جاية طلع علينا. المهم الكبيدات نتاعي، كيف راكم عارفين، من نهار جيت لكوري تقريبا، راه من نهار تزوجت وانا عمر شي وحده عرضت عليا لدارها، surtout كوريا ما كيعرضوش لدارهم. نهار عرضت عليا وحده لدارها عقلت ديك اللي داتني عندها شومي. راكم عاقلين البنات اللي ما تيفلتو حتى شي فيديو، راه حافظين حياتي كامله. واحد المرة، الناس اللي ما عارفينش، واحد المرة صاحبتي الكورية قالت لي راه غادي نديك لعند واحد صاحبتي وحده اخرى نعرفك عليها، راه عرضت عليك لدارها، كدير واحد الاعمال اليدوية وداكشي، وبغاتك يعجبك الحال وتجربي داكشي ودوزي معنا النهار. قلت واو، اول مرة شي وحده كوريه كتعرض عليا لدارها، حيت الكوريين ما كيعرضوش على الناس لدارهم. وبزاف البنات كيقولوا لي اكرام علاش ما بقيتيش كتجيبي عندك صحابات كيف كنتي كديري في الاول؟ حيت كنت حمقى، شكون معكم صريحه، حيت كنت حمقى. فاش يلاه جيت لكوريا كان باقي داك الحماس وداك التقاليد نتاع المغرب باغا تديرهم هنا في كوريا، وداك الهبال تاعك داكشي ما خدامش، surtout في دولة اجنبيه. مازال في المغرب داكشي الناس كيحسوا به، ولكن انا كنت دايرة لداري بحال شي زاويه، كل نهار جايبه وحده، ها من كل وحده من جايبها من قنت، كل وحده جايبها من بلاد، لبسه قفطان، نجلس نطيب نحط داكشي. بصح كيديروا الانسان سبيله، ولكن هما ما عندهمش هاد الثقافة هادي، surtout الاجانب ما كيعيطوش على الناس لدارهم، الا بغاو يعرضوا عليك كيعرضوا عليك في الزنقه. المهم ما عليناش، عرضت عليا، مشيت انا وياها، مشينا عند ديك صاحبتها للدار. فعلا دخلنا، كي دخلنا جابت لينا دوك واحد اللعيبات بحال هكا تيتقادوا بالقبص، كتوريني هذا، قالت لي راه غادي نبدا نبيعهم. قلت لها مزيان. قالت لي غادي نبدا نبيعهم بشي بحال قلتو تقريبا 100 درهم. قلت لها مزيان، وكدير فيهم مجهود كبير، يعني مادام انك كتبغي تقدر دير فيهم حتى 300 درهم ولا 400 درهم، ماشي مشكل، فهمتي؟ اشنو درت هي؟ ملي بغيت نخرج قالت لي خلصيني، خلصيني بداكشي اللي جلستي كديري معايا اليوم، عرفتي دوك الاعمال اليدوية خلصيني فيهم. وخلصت فيها 500 درهم. البنات اللي مفرجين معاهم عاقلين، نهار كنت جبت معايا دوك اللعيبات هكا ديال القبص، بالقبص كيتباع داك الجير غير في دايسو هنايا بواحد 3000 وون تقريبا، داير غا شي 30 درهم، وبعتها لي ب 500 درهم. وديك النهار تعرف بانه الكوريين الا ما كانش عندهم مصلحتهم فيك ما يتصاحبوش معاك، الا ما كانوش غيستافدوا منك شي حاجة ما يتصاحبوش معاك وما يعرضوش عليك لدارهم الا شي حاجة ما عرفتش كاع. فما عليناش، دابا باش نجيكم لهذا الزبدة الحديث ولا صلب الموضوع. واحد النهارات كانت جات عندي، كانت جات شوميشه هي واختها لهذا، جات هي واختها لبوسان، لان اختها كانت ساكنة في سيول، ما كانتش ساكنة في بوسان، اختها كانت ساكنة في سيول، وكانوا جاو لبوسان وشدوا اوتيل وباتوا غير ليله، لان اختها شوميشه ساكنة في بوسان كما ساكناش هنايا في ال centre حدا البحر وداكشي بحالي. فجات لواحد l'hôtel هنايا وباتوا فيه غير ليلة وبقات فيا، وقلت لها جي عندي للدار، ما بغيتهاش زعما ما شافت والو، قلت لها جي عندي للدار باتي معايا وغدا نمشيو للبحر، وهذا البحر انا قريب ليا ماشي فحال بلا ما تبقاي شاده l'hôtel. فعلا داكشي اللي كان، جاكي شان جريت عليه مسكين من الدار، مشى بات عند والديه، بات عندي شوميشه هي واختها، دوزنا الليلة، راه كنت عاودت لكم هادشي، دوزنا الليلة نشطنا، المهم كبرت بها فرحت بها ومرضنا ما عنده باس. دابا علاش جايكم الموضوع؟ هاد اختها هادي دابا تقريبا شحال داز على هادشي، اقسم بالله داز عليه تقريبا عام تقريبا داز على هادشي هذا، وهي عارفاني بلي انا كيعجبوني الحيوانات بزاف وكنت مربيه كلب وداكشي. هي عندها كليب، ودابا مشات هي وراجلها للجابون، مسافرة هي وراجلها للجابون، قالت ليها والو الكليب تاعي ما كاينش اللي غيتهلا فيه وما كاينش اللي غيبغي. قلت اكرام الا جبتي اكرام ولا لا قابلاتو لي اكرام، بحال كاينه انا في الدار، حيت عارفه انا كنموت على شي حاجة سميتها الحيوانات. انا صاحبتي الالمانية كانت مسافرة وقلت لها شوفي الا كنتي ما لقيتي كي دير ديهم معاك نقابلهم لك عام، ما عنديش مشكل، نطلع فيهم ندير لك appel vidéo في الصباح وفي العشية والله تنوكلهم ونشربهم بحال ولادي. فصافي قالت ليها والو، انا صراحة ما كاينش شي واحد اللي نقدر نخلي عنده الكليب نتاعي من غير اكرام، لانه عارفها كتبغيهم بزاف وغتفرح بزاف الا قلتها ليها وسوليها. فداكشي اللي كاين، سولاتني شوميشه قالت لي راه اختي غتمشي للجابون وبغاتك تقابلي ليها الكليب نتاعها الا كان ممكن، و même temps انا راه غادي نبقى في الدار نتاعها، يعني غادي نبات في الدار تاعها شي يومين هكاك، باتي معايا وداك الشيء. قلت لها صافي ماشي مشكل، انا ما عنديش مشكل في البيات، نقدر نجيبو عندي حتى للدار. قالت لي لا دابا هو ولا في الدار ولا في البلاصة فين كيدير حاشاكم الطواليت نتاعو وكل شيء، قالت لي كاين في الدار الماكلة تاعو داك الشيء بلا ما نجيبو، حيت هادي مدينة واحدة اخرى فين ساكنة هي سميتها ميريانغ وانا ساكنة في بوسان، يعني مدينة بعيدة تقريبا بشي ساعة بحال هكاك في هذا في ال train. فقالت لي بلا ما نجيبوه من تما حتى لعندك المدينة تاعتك لدارك، جلسي في داري، داري راه زوينة وكبيره وعندك la chambre نتاعك وكلشي. ومن هنيت لانه شحال من مرة كنبغي نعرض عليك وما عمرها ما كتابت، دابا نيت بحال عرضت عليك انا وديري دار دارك وجلسي فيها وراه الكليب معاك وداكشي نشطي ولعبي معاه لانه كيعجبوك الكلاب. قلت لها والله ما رد عليك في خاطرك على ود الكليب لا تنجي. فصافي الكبيدات نتاعي دابا لقيتوني جمعت في ال sac هنايا البيجامه تاعي، درت skin care تاعي صافي. ودابا لقيتوني غادا نخرج بحال قطعت ال train لانه عندي مع 12 ودابا 11 هادي، وعندي ساعة باش بعيدة الدار تاعي على المحطة ديال بوسان، خصني نخرج دابا ونمشيو ان شاء الله دوزو معايا النهار ونشوفوا الكليب اختي ونوريكم. نعطيكم فكرة تاع على الديور في كوريا من غير داري، لانه ما عمرني ما صورت لكم شي دار من غير داري. okay الكبيدات نتاعي، خليكم معايا ما تمشيو فين. انا يلاه وصلت لل station، شوفوا الشتا كتصب، جبت معايا بعدا المظل. الشتا، الجو بحال الشتوى، الشتا كثيره، كاين البرد. ايوا صافي اختي. 어이 없다 엄마. 10살 먹은 게 이 마을에서 زوينة ديال مامي، شكون هي الزوينة ديال مامي؟ شمي شمي ديال ولفتني دابا، في الاول كانت خايفة مني. شكون اللي ناس حدايا؟ شكون؟ حنا ما درناش قيلولة، درنا غيبوبة. انا وياك درنا غيبوبة، ها غيبوبة غيبوبة ماشي قيلوله. ندير لك مساج، يلا نسي ندير لك مساج، تق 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 تق، عصيوات، نعطيك عصيوات، ندير لك مساج، ندير لك مساج. وين داك الزين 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 الزين؟ شكون اللي بيقيد ولده في المدرسه؟ قيد في المدرسه. ويتك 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 ويتك. 하나, 둘, 셋. Good girl. 예, 잘했어요. 이 뭐야 이거? هاكي تفاح، هاكي. ما كنشتو كلب كياكل تفاح، كلبه تفيفيحات قطعتو لعب بحال هكا. هاكي هاكي تفيفيحه. 행복해? 행복해요? 우리 baby. واو بابا يبو، let's go 우리 이쁜이، let's go. شو حنا كي خارجين بالبيجامات كي بحال الحماق. ويلي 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 باش نمشيو هاد الغزيوله هادي. او دات انا وصلت قبيله، ايوا ولقيت مسكينه ماما شوميشه عرضت علينا، ما بغاتناش نمشيو ناكلو على برا. مسكينه قالت لي شوميشه ناضت مع الصباح وطيبت لينا. 언니 lunch 뭐 먹었어요؟ 국수 국수. طيبت لينا مسكينه واحد اكله سميتها 국수 بنينه، طيبت لنا مسكينه هي وبابا حتى هو لقينا في الدار، فرحوا بيا بزاف بزاف. صافي غير تغدينا في الدار، اجي الشتا، تغدينا في الدار ومشينا مشينا ديك الساعة للقهوه، ومن بعد مشيت نيشان للدار عندها ونعست. عرفتي نعست البنات، وصلت مدقدقه، ضربتها بنعسه، بقات كتفرج في واحد الدراما، ضربتها بنعسه تقريبا شي ساعة وفقنا. دابا قالت لك يلاه نخرج نتمشاو شوية واخا كاينه الشتا. شوفوا كي خرجت، قالت لي بقاي بالبيجامه، ضربت عليا غير هاد الجاكيطه من الفوق لانها ما غيشوفني حتى حد، حيت قلت لها ما نخرجوش من الطوموبيل. قالت لي واخا. شوية لقينا هاد ال parc خاوي، شوفوا كيفاش داير. يلا صحات الشتا وخرجنا الكليبه تمشى شي شويه. شوفوا فرحانه، يلا حبيبتي يلا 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 بنيتي تعالي معايا العربية اليوم. وخرجه بالصنداره، شوفوا كتمشى مسكينه، الجو واخا هكا كاين الشتا كاين الجو زوين. هاد المدينة هادي سميتها ميريام، هي مدينة صغيرة ولكن زوينة فيها الطبيعة بزاف. ماشي اول مرة كنجي لها، جيت لها تقريبا شي 4 المرات، وديك المرة جيت لها انا واختي نويله في لبسات ديك اللبسه ديال الكوريين عقلتو. يلا زيدي الكبيدات، يلا يلا نتمشاو ليها. زين زين يلا الزين. شوفوا الجو كي داير الضبابه، شوفوا ملي خرجوا طيب البيجامه. شوفوا حتى انا هادي اللي عبرات، دابزنا بعدا مع ديك الصمته ساعة ما عرفناش نركبوها، ما عرفناش نركبوا الصمته الشتا. وا 미리안 너무 좋다. 미리안 너무 좋아요. 너무 좋아요. 자연 자연. 맞아. 씨. 와우. شوميشة. 이거 soup이야? 응. 오케이. 맛있겠다. 배고프지? 김치. 응, 김치 잘 올라오고. 자, 이제 들으세요. 이렇게 먹으세요. 맛있게 해보겠습니다. 카레. 카레 and 계란. 이 숲 이름이 뭐야? 쑥국. 스콧? 국. 쑥국. 국. 쑥국. 어, 쑥국. 쑥국. 아, 국 means soup. 어, 그래. 뭐, 그래. 맞아. Spring vegetable. 아, 맛있. Voilà, الدخيله هي هادي. طواليت نتاع الزين. ها هي الزين، ها هي. ها الكبيده. ها الكبيده، هاي هاي كنت نلعب معاها. هنا الصالون كنا طالقين التلفازه كنتفرجوا. ياك الكبيده نلعب معاها بهاديك الرماله تمشي تجيبها. يلا سيري جيبها. يلا سيري سيري جيبيها. دخلت لها تحت تما. صافي الكوزينة هي هادي بحال صراحة الدار زويونه فنيونه، عجبني التصميم تاعها غزيول مع البحر غسلنا وداكشي علاش مكركرين تما. وصافي عرفتي كطلع على ال train، المحطة ديال ال train. صافي هنا دايرين ماكينة الصابون. عجبتني الصراحة الكوزينة واسعه، الثلاجة هي هادي، دايرين هاد l'espace هذا استغلوه دخلوا فيه الثلاجة، جا زوين الصراحة. الكوزينة الله عاودتها moderne. وصافي وهاد البلاصة هادي ديال الخدمة ديالهم فيها البيسيات. وهاد البلاصة هادي شنو فيها؟ البلاصة هادي فيها cosy، البلاصة هادي coffee area. ما عرفتش كيفاش كتشعل، ما عرفتش فين كاين الضو. المهم زوينة حتى هي. وهادي بنتو وهادي بنتو اياه. وهذا هو البيت نتاعي. شو مشى كدوش، شو مشى كدوش. وهذا البلاصة تاعي زوينة جمعين فيها واحد اللعيبات هنايا. وهذا البيت نتاع شوميشه هو فين غتباتو هي اليوم، حتى هو فيه التلفازه. وصافي هادشي اللي كاين الكبيدات نتاعي. كاين مازال واحد الحمام واحد اخر هنايا، والبيت نتاع السيدة اللي ساكنة هنايا بطبيعة الحال. وهذه هذا البلاصة تاع الخدمة تاعتهم، البيرو تاعها وبيرو تاع راجلها. وصافي هادشي اللي كاين الكبيدات نتاعي. وهادي الزين، وشكون الزين وشكون الكبيدات وشكون الحبيبات وشكون شكون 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 اللي جابني انا اصلا اليوم كاع؟ شكون من غير هاد الزين هادي؟ قولي الزوينة، قولي قولي. كتنسى عليا كاع سميتك، تنعيط عليها غير بنتو. اجي بنتو، اجي بنتو، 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 ها بنتو، ها بنتو. واحد جوج ثلاثة، بنتو، برافو. خلات الماكلة هنا ما كتاكل ما كتشرب والو، بغيتي تلعب. يلا تسالي شوميشه تدواش نخرجوا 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 نخرجوا، ها نخرجوا نخرجوا. نعطي نعلمك العربية بزمنك. هاري ديك الكره اللي ناري، هاري الشفاره، هاري هاري الشفرة كره، هاري كره الشفاره، هاري هاري لي كرتي، هاري لي كرتي، هاري هاري الشفاره، هاري باش نخرجوا، هاري هاري خنزه. شوف شوف الخوينزه الخوينزه الخوينزه. شوفوا البنات انا نعسانه بوحدي دبيتي وجات عندي انا وخلات شوميشه. الزين كبيده ديالي كيحسوا بحال الحيوانات. صافي كبيدات نتاعي انا غنعس دابا، تصبحوا على خير، bye bye. صباح الخير. يبو وري بني، بغيتي التفاح؟ اجي اجي نعطيك التفاح، اجي اجي اجي. صباح الخير. شفيحة معاك الزين. شوفوا شوفوا السنين، شوفوا العضيض، شوفوا ندير كي داير. هاكي هاتك التفاحة، هاكي عوينات معوينات. نعطيك فطوري، نعطيك فطوري كما بغيتي القهوة حتى هي. شو شفرات لي تقاشري، شو تقاشر، شو تقاشر فين وصلوا؟ هاري تقاشر، هاري تقاشر، هاري دوك التقاشر هنايا. هاي بغيت الزومه، هاي بنقرا حتى بغيت الزومه. ها شو هاري تقشره، هاري تقشره، هاري الشفر، هاري التقشره. هاني شفرت وحده بعدا. هاري التقشره، هاري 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 التقشره، هاري التقشره. واخا عليك كويدات ديالي، حنا فقنا قبيلة، شفتوني فطرت، جمعت فراشي وداكشي، جمعنا الدار وخرجنا الصباح، مشينا لواحد ال parc تمشينا فيه شوية. دابا جينا لهاد ال coffee brunch. حيت شي اللي يمكن لنا ندخلوا فيها الكلاب. راه كنت جيت لها انا ونهيله وشوميشي عقلتو نيته، ما عرفتش واش صورت لكم فيها فيديو نيت ولا ما عقلتش. المهم ما عقلتش واش صورت لكم فيها فيديو ولا لا، ولكن كبيرة بزاف بزاف. المهم بحال دوزنا هذا ال commande وجالسين هنايا. شوميشه خرجت الكليبه تمشى بها شويه، انا اختكم اختي كنستريح هنايا. صافي القهوة خاويه، احسن حاجة اللي خرجت في وسط من السيمانة ماشي في ال week-end تكون الدنيا خاويه. اما في ال week-end راه ما عندك فين تجلسي، كيكون بنادم هنا وهنا وهنا، ماشي على شي حاجه، على الصداع. هادشي اللي كان كبدات نتاعي. تغداو وديك الساعة نتحركوا ان شاء الله تعالى. 힘이 너무 많다. 그럼 이거 밥 먹어. المهم الكبيدات نتاعي، من بعد ما درنا داك ال brunch ديالنا، هذه نفس الكافي نيت ولكن راه كبيرة بزاف، تقريبا عرفتوا ما شاء الله واحد المساحة كبيره. هادشي باش زوينين المدن اللي تيكونوا ماشي سياحيين بزاف، يعني بحال دابا مثلا بنات بوسان، سيول، ديغو je pense، حتى انشون وبعض المدن بحال هكا الكبرى اللي كيجيو الناس بزاف يقراو فيهم ولا اللي فيهم بحال هكا السياحة كثيره، تيكونوا المنازل واخا صغيرة كيكونوا غاليين، لا الكرا لا الشرا، كلشي كيكون غالي. بحال هاد المدن هادو اللي تيكونوا تبارك الله بعاد شويه، ما كيوصلهمش الناس بزاف، ما كيجوش لهم الناس بزاف، بحال هاد المدينة هادي سميتها ميريانغ، كتلقاو بحال دابا عرفتوا راه قداش هذا، راه ما يمكنش، راه جرده قداش كلها محسوبة على الكافي. يعني الكافي تقريبا كبيرة بزاف بزاف، والاراضي كيكونوا شوية رخاص في هاد المدن هادو. داكشي علاش الا لاحظتوا حتى المنازل كيكونوا شوية كبار على المدن اللي تيكونوا بحال هكا قلتو حنا في المغرب، يعني الكرا في كازا وفي الرباط في مراكش يكون غالي مقارنة بالمدن اللي تيكونوا بعاد شوية وما كيجوش لهم الناس بزاف، ما فيهمش السياحة بزاف. فنفس ال plan لهاد المدينة هادي، ماشي هادي اول مرة كنجي لها، كيف قلت لكم كنت جيت لهاديك المرة نيت مع اختي نهيله، كانت عرضات علينا شوميشه، وهاد المرة عاوتاني جيت كبرت بيا عائلتها الله يكبر بهم، دوزت وقيته زويونه كيف قلتو مع هاد الكليبات. راه غتكونوا شفتوا ولا هاد الكليبات تكونوا شفتوا اكثر ما شفتوني في هاد الفيديو هذا، لانه هي كندور هزاها. انا اختكم عندي الحنان زايد، خاصني لما نعطيه هزاها ونرادي بها تقولي غا بنتي. من بعد بدات نتاعي ما خرجنا من ديك الكافي اللي درنا فيها brunch، عاودنا جينا لهاد البلاصة هادي حتى هي، شوفوا شحال كبيره، على شكل المنازل الكورية القديمة تيتسموا الهانوك، واعرة حتى هي تبارك الله. شوفوا غير الفيرمات اللي دايرين بها شحال كبار، قلت لكم على الاراضي تبارك الله واسعين واسعين بزاف، اتساع فيما مشيتي كتلقاي غير قهوة وحده راها قدا قداش. دابا شوفوا كاع هادوك اللي كيبانوا لكم من مورايا كلهم راه محسوبين على نفس القهوه، غير حنا جينا جلسنا هنايا راها تبارك الله كبيرة بزاف بزاف. خلاص شوميشه شبعات لعبيه والكليب كدور تقول لي لا صوريني هنا، يلا ديري معايا هادي. صراحة دوزت مع وقيته زوينه، فوجت، نسيت الهم ونسيت شي حاجة سميتها التليفون. ملي كنمشي شي بلاصة بحال هكا فيها الطبيعة ما نكذبش عليكم كنرتاح، كنظم افكاري، كنستنشق كيف ما كنقولوا حنا الهواء النقي. شوفوا حتى القهوة من الداخل، ال système ولا style تاعها كيفاش داير مختلف على القهاوي الاخرين، على شكل المنازل الكورية القديمة تقريبا، بحال هذا الشكل هذا ديال الديور اللي كيكونوا بالخشب، كيكونوا عندنا حنايا في المناطق اللي مثلا شنو نقول لكم بحال وريكه مثلا، كيكونوا دوك الديور القدام اللي عندنا حنايا في المغرب بحال هكاك، هما دايرين هذا ال style هذا. شوفوا راه دايرين التلفازه LG قديمه، البلاصة ديال السي دي، كاع داكشي اللي تيكون هكا قديم حاطينه تما كديكور، وزويونه الصراحة وكبيره. وجينا كيف قلت لكم في وسط السيمانه، ما كانش بحال هكا الناس، كون كانوا الناس بزاف في ال week-end ما تقدريش تصوري على خاطرك، يكونوا الدراري كيلعبوا. واخا خلاص هاد المدينة كيف قلت لكم ماشي مدينة اللي كتكون عامره، يعني حتى في الايام العادية ولا في ال week-end ما كيكونوش الناس بزاف بزاف. وهي الاصل ديال شوميشه، يعني هي تزادت هنايا وكبرات في هذه المدينة هذه، وكيعجبها تجيبني ليها ديما، فيما كنتلاقى معاها كتقول لي يلاه معايا للدار، يلاه معايا لمدينتي، يلاه معايا لمدينتي. وتا انا كيعجبني صراحة نجي معاها، لانه مدينة كما كنقولوا كتنسي فيها stress، والناس نتاعها طيبين، يعني الناس نتاع كل منطقة مختلفين. والله الا دايرين في الشجر الوجه، شوفوا الشجر هذا ملصقين فيه الوجوه، شوفوا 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 الاخرى حتى هي فكرة زوينة نيت. 어 여기도 있다. 이크라 봐봐 봐봐. 그래? والله الا ملصقين كاع شجر الوجوه. 재밌다. 그렇지 재밌어요. 있어요. 이쪽으로 오세요. ومن بعد الكبيدات نتاعي كيف راكم شفتوا بت مع شوميشه ديك اليومين وحشومه، بغيت نخلي شي حاجة هكا cadeau لختها في الدار، وقلت احسن حاجة هي نشري لها شي نبته هكا نديها معايا. صافي جيت لهذا المحل هذا ديال الورد، بلاصة ما نشري لها بوكي ديال الورد ولا شي حاجة نحطو ليها، قلت ناخذ لها نبته هي كيعجبها هكا تربي النباتات. ولقيت واحد الشكيل هكا ديال النباتات شريته، و même temps دزت المخبزه خديت شي لعيبات هكا، شي حلويات شي لعيبات خديتهم للعائلات نتاع شوميشه، لانهم البارح عرضوا عليا هذا الغدا وديتها لهم. 어. 이뻐. 이뻐 thank you. Welcome. حنا جينا للدار، الزوينة ديالي عيات مسكينه، اليوم تمشينا بزاف ياك. انا غنمشي في حالي، بغات تشدني شوميشه نبات معاها، قلت لها بركة مشي اختي لداري، خليت راجلي بوحدو البارح. صافي كبيدات نتاعي، هذا هو الورد اللي خديت. بلاص ما تاخدي ورده، اللهم تاخدي نبته. هاد النبتة هذه غزاله، قلت لكم دايرة تقريبا شي 150 درهم غير الوحده، زويونه ولكن كتبقى مده طويلة. عرفتي تهلاي فيها، انا ما كنعرفش بنت نتهلا في النباتات، داكشي علاش دائما تيموتوا ليا. وخديت هذه حتى هي، هذه صراحة ما عرفتش سميت النبته، انا هذه اللي عجبتني. شو مش اخترت هذه، انا قلت لها خذي هذه في الابيض، قالت لي لا غنبدلو. صافي هادشي اللي كاين كبيدات نتاعي والزوينات ها هي. وانا اختي غنمشي بحالي دابا للدار. وتك تك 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 وتك تك تك. ما وريتكمش البارح البالكون، صراحة غزال، الجليسه هنايا يا سلام، بالكون زويون. بدايات يعني راه تفرقت مع شميشه، وصلت المحطة نتاع القطار، شدت اختي train البوسان. فين هي الطريق هنايا؟ نبقى والو ان شاء الله ال train. شوف حالنا اختي لدارنا. وهناك بدات تاعي كي وصلت لمدينتي ولا كي وصلت لبوسان، تقال ليا نسيبكم. جينا نيشان نتعشاو، جيت ميته بالجوع، جينا نيشان تعشينا هكا، خدينا هاد الاخطبوط هذا مع فواكه البحر وتعشينا به مع الروز، كيجي صراحة خطير. انا هذه اكله المفضلة عندي الصراحة في كوريا. كبيدات وما كاين ما احسن من الدار، ما كاين ما احسن من دارك. عرفتي شداتني شوميشه، قالت لي انا معوله عليك تباتي معايا 3 ايام. قلت لها اختي لا لا، بغيت نمشي لداري، توحشت داري، نكذبش عليكم ما سخيتش. ولكن الكبيدات تاعي صافي الواحد يمشي بحالو لدارو. جيت الكبيدات نتاعي، تلقى ليا جاكي شان في المحطة، مشينا تعشينا هو الاول، بحال وصلت للدار وهو مشى يstationner. ايوا انا اختكم غنبدل حوايجي وغادي نمشي la salle دابا، لانه بحال خاصني شي حاجة في النهار تاعي، خاصني الدوبامين. نبدل حوايجي تاعي الكبيدات نتاعي ونمشي نتريني ونديكم معايا. كبيدات انا بحراسه عليت الحصة، شوفوا الدنيا كتصفر، كلشي مشى ناس حاله الا انا. شوفوا الشارع خاوي. ايوا صافي الكبيدات نتاعي، انا نرجع بحالي للدار، نمشي ندوش، نوجد العشيوه ديالي. غتقولي بحال تعشيتي هكا اختي كاسكروط. نمشي نوجد شي حاجة ناكلها خفيفة ظريفة وصافي الكبيدات نتاعي. هادشي اللي غندير. سخفت، وليت كنضرب الطوال باش ما نطلعش في الدروج، حيت عندي جوج طرقان كيديو للدار، الطريق الاولى فيها الدروج والطريق الثانية مسرحه بحال شي طلعه تاع الجبل. كنفضل نطلع الجبل وما نطلعش في الدروج. يا اختي يا اختي الموت.